خذوا مني هذه المعلومة هذه اللي غتنفعكم بزاف في حياتكم. الا بغيتي تكون عندك واحد النوع ديال الهبة من عند الله عز وجل، اولا كنتي كتبغي شي شخص هو ما كيبادلكش نفس الشعور، اولا كانوا بيناتكم مشاكل وخلافات وبغيتي يسمع ليك ويوفد لك جميع مطالبك، ما عليك غير انك تردد هذه الايه القرانية اللي غنقول لك 7 ديال المرات. وقبل ما تمشي تلقى مع هذاك الانسان اولا قبل ما تمشي تطلب ليه ذاك الطلب، حاول تعاود هذه الايه القرانية 7 ديال المرات، وغتفاجئ من بعد اللي غيقول لك مرحبا وغادي يسمع لك وفمو غتسمع غير سمعا وطاعة. والايه كتقول: بسم الله الرحمن الرحيم، والقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. وغيكون من الاحسن كون كتبتيها في ورقة صغيرة وديتيها معاك في بسطامك قبل ما تمشي تلقى مع هذاك الانسان او لا قبل ما تمشي تطلب منه ذاك الطلب، وغادي تكون لك كحرز وكحجاب ونور قدام اي شخص كتهضر معاه، وغتقدر تخطف منه الانظار. وهذا الشيء راه مجرب 100%، حيت كلام الله عز وجل كله نور وبركة.